بعتذر منك يا لبنان، بعتذر منك يا لبنان لأني سكتت، بس الغصة اللي فينا خلت كلماتي مجبورة تنطق كلمة حق وشيطان أخرس ما كون قدام دمعة بي ورجولي من الوجع مكسورة. بيدق بواب الغربة يمكن يلاقي كرامة، رجع على الوطن غريب مع عيلة معلقة بصورة، ذنبه انه حكامه بالوطن غفيانين ما وعيوا الا لما انحسوا الكرسي بخطورة. المنهز ضميره على اكثر من 200 شهيد، طبيعي ما يتأثر لو شاف 6 قبورة. ردوا جميل الورقة بصندوق الانتخابات وحطونا بصناديق الموت بقلب جورة، ايديهم بالسرقة اطول من كذباتهم، بس وقت الواجب بتصفي ايدهم مبتورة. لازم نتبرع، لازم نتبرع بدم الشهداء للحكام، بلكي الكرامة بعروقهم بتثبت حضورها.